لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ. أحسن ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ. نعم ما شاء الله. أحسن أحسن. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسن الله إليك يا حبيبي. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والليل से वो होगा. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله سبحان الله ما شاء الله. حبيبي حبيبي ما شاء الله.